تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة بيحتاج مجموعة عناصر غذائية وفيتامينات، والنهاردة هنعرف مع بعض أهم 7 مكسرات و7 أعشاب و7 فواكه و7 خضروات ورقية و7 بذور و7 توابل بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز. بس خليكم معايا لآخر الحلقة. يلا نعرف مع بعض أهم 7 مكسرات بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. اللوز بيساعد في تحسين وظائف المخ عشان فيه فيتامين ه، وكمان اللوز مليان بروتينات بتساعد على بناء الخلايا، وبكده يبقى اللوز مفيد في تقوية الذاكرة وزيادة التركيز والذكاء. البندق مفيد في تحسين عمل المخ وتحسين وظائف الأعصاب عشان فيه عنصر المنجنيز والمغنيسيوم، وكمان البندق بيقلل الإصابة بالأمراض العصبية زي الاكتئاب والزهايمر والخرف، فيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز والذكاء. الكاجو مفيد في تحسين وظائف عمل المخ عشان فيه عنصر المغنيسيوم، وكمان الكاجو مليان بالألياف والفيتامينات ومضادات الأكسدة، فيساعد في الوقاية من أمراض القلب والسكتة الدماغية، فبكده يبقى الكاجو مهم في تقوية الذاكرة وزيادة التركيز والذكاء. اللب السوري أو بذور عباد الشمس مفيد في تقوية الذاكرة وزيادة التركيز والذكاء عشان اللب السوري مليان بالفيتامينات والمعادن المهمة لتحسين وظائف المخ وتقوية المناعة عشان فيه عنصر الزنك. الزبيب بيساعد في تقوية الجهاز العصبي عشان فيه فيتامين بي، فيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز والذكاء. بذور اليقطين أو اللب الأبيض مفيد في تقوية الذاكرة وزيادة التركيز عشان فيه مضادات أكسدة بتحمي المخ والجسم كله، وكمان عايزة أقول لكم إن اللب الأبيض مصدر مهم لعنصر الحديد والنحاس والمغنيسيوم والزنك، فيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز. الفول السوداني مليان بالفيتامينات المهمة اللي بتساعد في تحسين وظائف المخ زي فيتامين ك، فيحمي المخ ويساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز. وانصحكم ناكل كميات قليلة من كل نوع عشان المخ يستفيد ويساعدكم في تقوية الذاكرة وزيادة التركيز والانتباه بإذن الله. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض أهم 7 مكسرات بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. ويلا نعرف مع بعض أهم 7 أعشاب بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. التليو بيساعد في تقليل القلق والتوتر، ومفيد في تقوية جهاز المناعة في الجسم، وكمان مضاد للالتهابات بالجسم، فيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز. النعناع بينشط الدورة الدموية اللي في المخ، فيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز، وممكن نضيفه على السلطة أو نشربه مع معلقة عسل أبيض. الريحان فيه زيوت عطرية بتقلل الشعور بالقلق والتوتر عن طريق تقليل إنتاج الهرمونات اللي بتخلي فيه توتر في الجسم، وبكده يبقى الريحان بيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز، وممكن الريحان نضيفه على الأكل أو نشرب الريحان مع معلقة عسل أبيض. الكمون بيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز عشان فيه زيوت بتحفز عمل الجهاز العصبي المركزي، وممكن الكمون نضيفه على الأكل أو نحطه على طبق السلطة، بس يفضل إن الكمون يكون مطحون. القرنفل بيساعد على علاج أي مشاكل بالمخ عشان مليان بالفيتامينات، فيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز، وممكن القرنفل نضيفه على الأكل عادي أو يكون القرنفل مطحون. الشاي الأخضر بينشط الخلايا العصبية اللي في الجسم وبيقوي جهاز المناعة، فيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز، وممكن الشاي الأخضر نشربه مع معلقة عسل أبيض. الجنزبيل مليان بالفيتامينات والعناصر المفيدة في عمل المخ، فيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز، وكمان عايزة أقولكم إن الجنزبيل ممكن نضيفه على الأكل أو نشربه مع معلقة عسل أبيض. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض أهم 7 أعشاب بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. ويلا نعرف مع بعض أهم 7 فواكه بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. البرتقال من الفاكهة اللي بتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز عشان البرتقال مليان بالفيتامينات المهمة للمخ والجسم زي فيتامين سي، وفيتامين سي ليه دور كبير في تحفيز وظائف المخ وزيادة سرعة الحفظ والفهم، وبيساعد في حماية المخ مع التقدم في السن. ويعتبر البرتقال مصدر لعنصر الكالسيوم والبوتاسيوم، فيساعد في الحفاظ على الضغط وصحة القلب.
وكمان عايزة اقول لكم من فوائد البرتقان انه بيساعد في تقوية المناعة ومحاربة الامراض، عشان البرتقان مليان بالفيتامينات والمركبات المضادة للاكسدة. وممكن ناكل البرتقان كده او نعمله عصير ونزود عليه معلقة عسل ابيض. وانصحكم باكل برتقانة واحدة في اليوم، ولو اكتر من كده هيسبب اثار جانبية زي الانتفاخ والمغص والاسهال وارتجاع المريء، عشان البرتقان من الفاكهة الحمضية ومليانة بالالياف. وكمان بيسبب زيادة الصداع لو حد عنده صداع، عشان بيكون في خلل في الانزيم المسؤول عن تحليل الهستامين في حالات الصداع. وبكده نبقى عرفنا مع بعض فوائد البرتقان، واهمها انه بيساعد على تقوية الذاكرة والتركيز. الموز من الفاكهة اللي بتحسن نشاط المخ والوظائف المعرفية، ويعتبر الموز مهم لتحسين الوظائف الإدراكية عشان في الموز فيتامين B6، ويعتبر الموز فيه نسبة عالية من البوتاسيوم والمغنيسيوم، فيساعد في تحسين عمل خلايا المخ وزيادة القدرة العقلية على التركيز. ومن فوائد فاكهة الموز إنه بيساعد في تسهيل عملية الهضم وعلاج الإمساك، عشان في الموز ألياف مهمة للجسم. ويعتبر الموز مهم في زيادة الطاقة في الجسم، عشان الموز مليان سعرات حرارية وعناصر غذائية. وكمان عايزة أقول لكم إن في الموز فيتامين سي، فيساعد في تقوية المناعة. وانصحكم بأكل موزة أو 2 بالكتير في اليوم، عشان الإفراط في أكل الموز ليه آثار جانبية زي حدوث اضطرابات عصبية وزيادة في الوزن ومشاكل في الأسنان، عشان الموز مليان سكريات. وكمان الإفراط في الموز بيسبب إمساك، عشان فيه كمية كبيرة من النشا. وممكن ناكل الموز كده أو نعمله عصير في الخلاط. وبكده نبقى عرفنا مع بعض فوائد الموز، وأهمها إنه بيساعد على تقوية الذاكرة والتركيز. التفاح الأخضر يعتبر من الفاكهة المهمة في تقوية الذاكرة والتركيز، عشان التفاح الأخضر مليان بالفيتامينات زي فيتامين A وفيتامين B وفيتامين C وفيتامين E وفيتامين K. وبكده يعتبر التفاح الأخضر أحسن من التفاح الأحمر. ويعتبر بالتفاح الأخضر نسبة عالية من الحديد والبوتاسيوم والبروتين. وبكده التفاح الأخضر بيساعد في الحفاظ على عمل وظائف المخ، ويحفز تكوين الخلايا العصبية في المخ، ويساعد على تقوية الذاكرة والتركيز. وانصحكم بأكل تفاحة واحدة في اليوم، وأكتر من كده بيسبب آثار جانبية زي الإسهال وألم في المعدة ومغص وانتفاخ. وبكده نبقى عرفنا مع بعض فوائد التفاح الأخضر، وأهمها إنه بيساعد في تقوية الذاكرة والتركيز. الرمان مليان عناصر غذائية مهمة في تقوية الذاكرة والتركيز. وكمان الرمان فيه نسبة كبيرة من مضادات الأكسدة اللي بتحافظ على عمل الخلايا العصبية في المخ، وبتساعد في سهولة التعلم والإدراك والتركيز وزيادة حركة الدم للمخ. ويعتبر الرمان من الفاكهة المهمة اللي بتساعد في منع تراكم البروتينات المضرة اللي بتسبب الزهايمر. ومن فوائد الرمان إنه بيساعد في تقوية المناعة، عشان الرمان مليان بالفيتامينات المهمة زي فيتامين سي. ويعتبر الرمان بيساعد في الحفاظ على صحة القلب وتحسين الحالة المزاجية. وكمان بيساعد في تنظيم الهرمونات المختلفة في الجسم، ومهم في تقليل الضغط العالي. وانصحكم بأكل 2 كوبايات من الرمان في اليوم، وبلاش ناكل بذر الرمان. وانصحكم قبل تقطيع الرمان نغسل الرمان كويس، عشان نتخلص من أي مواد ضارة موجودة على قشر الرمان. وأكل الرمان بكمية كبيرة بيسبب آثار جانبية زي الإسهال والتهاب الجلد ومغص وانتفاخ وصعوبة في التنفس. وبكده نبقى عرفنا مع بعض فوائد الرمان، وأهمها إنه بيساعد في تقوية الذاكرة والتركيز. الطماطم من الفاكهة المهمة لتقوية الذاكرة والتركيز، عشان الطماطم فيها مضادات أكسدة بتحمي خلايا المخ من الشيخوخة، وتقلل الإصابة بالسكتة الدماغية اللي بتحصل نتيجة ضعف حركة الدم للمخ. وتعتبر الطماطم مليانة بالفيتامينات المهمة للمخ والجسم زي فيتامين A وفيتامين B وفيتامين C وفيتامين E وفيتامين K. ومن فوائد الطماطم إنها بتساعد في تحسين النظر والوقاية من أمراض العيون، وكمان بتساعد في تقليل ضغط الدم العالي، وبتحافظ على صحة القلب والأوعية الدموية، عشان الطماطم فيها عنصر البوتاسيوم. وانصحكم بأكل 1 أو 2 من الطماطم في اليوم. وأكتر من كده الطماطم هتعمل آثار جانبية زي ارتجاع المريء وحرقان في المعدة والطفح الجلدي والانتفاخ والإسهال وأمراض الكلى.
وبكده نبقى عرفنا مع بعض فوائد الطماطم وأهمها إنها بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز بإذن الله. ولو عجبتكم الحلقة ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد بإذن الله، وما تنسوش تعملوا لايك وشير للحلقة مع أصحابكم عشان يستفادوا. وبكده نبقى عرفنا مع بعض 5 فواكه بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز بإذن الله. الجوافة مهمة في تقوية الذاكرة وزيادة التركيز عشان فيها فيتامين سي، فتساعد في تحسين الدورة الدموية بالجسم وتنشط الذاكرة. الكيوي في حمض الفوليك المهم لتحسين نمو الدماغ والتطور المعرفي لتحسين القدرة على التعلم. وكمان عايزة اقول لكم ان الكيوي بيساعد على تحسين الحالة المزاجية وبيقلل من حالات الاضطراب النفسي والعصبي، وبكده يبقى الكيوي بيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض اهم 7 فواكه بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز ايام المذاكرة والدراسة. ويلا نعرف مع بعض أهم 7 خضروات ورقية بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. الجرجير من الخضروات الورقية المهمة في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة، عشان الجرجير مليان حديد وفيتامينات مهمة بتساعد على تنشيط خلايا المخ وتقوية قدرات العقل. ويعتبر الجرجير مهم في تقوية المناعة عشان الجرجير مليان حديد وفيتامين سي. وأنصحكم بأكل الجرجير مع السندوتشات في وجبة الفطار، أو نضيفه مع طبق السلطة في الوجبات الرئيسية، أو نعمل الجرجير شوربة، أو نعمل الجرجير عصير ونشربه. وبكده يبقى احنا عرفنا فوائد الجرجير وأهمها إنه بيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز أيام المذاكرة والدراسة. الكرات من الخضروات الورقية المهمة في تحسين الذاكرة والتركيز وقدرة المخ على معالجة المعلومات، عشان الكرات مليان عناصر غذائية مهمة للمخ والأعصاب زي المغنيسيوم والفسفور وحمض الفوليك. ويعتبر الكرات من الخضروات الورقية اللي بتساعد في تقوية المناعة عشان الكرات مليان حديد وفيتامين سي. وبكده الكرات بيكون مهم في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. البقدونس من الخضروات الورقية المهمة في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة، عشان بيحسن تكوين الخلايا العصبية وبيحسن وظائف المخ. ويعتبر البقدونس مليان فيتامينات مهمة للمخ والجسم فيساعد على تحسين الذاكرة والتركيز. وكمان في البقدونس فيتامين سي، وده مهم في تقوية المناعة وزيادة مقاومة الجسم لأمراض البرد والإنفلونزا. ويعتبر البقدونس مهم في علاج حالات فقر الدم، فهو يعتبر علاج كويس للأنيميا عشان بيوسع الأوعية الدموية وبينظم الدورة الدموية في الجسم، وبكده الجسم بيكون مليان نشاط، وده له دور كبير في تحسين الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. السبانخ من الخضروات الورقية المهمة للمخ وبتساعد في الحماية من الإصابة بالزهايمر، عشان السبانخ فيها أحماض كتير زي حمض الفوليك وفيتامين ب 12، فتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات. من فوائد السبانخ إنها بتساعد على تقوية المناعة عشان في السبانخ فيتامينات زي فيتامين A وفيتامين C وعنصر الحديد. وكمان السبانخ بتساعد على تجديد الخلايا البيضاء وحماية الجسم من الأمراض. وتعتبر السبانخ مفيدة في تجديد الطاقة في الجسم عشان السبانخ فيها عنصر المغنيسيوم. وتعتبر السبانخ فيها فيتامين كي المهم في تقوية العظام والعضلات والجهاز العصبي. وآخر معلومة عن السبانخ إنها مليانة بعنصر البوتاسيوم فتساعد على تقليل ضغط الدم. وكمان السبانخ بتساعد في تقليل الإصابة بأمراض القلب عشان السبانخ فيها مضادات أكسدة. وأنصحكم بأكل السبانخ مطبوخة على الأقل مرة في الأسبوع عشان نستفيد من الفيتامينات الموجودة في السبانخ. وأكل السبانخ كتير بيسبب آثار جانبية زي اضطرابات في الجهاز الهضمي والإصابة بحصوات في الكلى وتقليل امتصاص الكالسيوم في الجسم. وبكده نبقى عرفنا مع بعض فوائد السبانخ وأهمها إنها بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات بإذن الله. الملوخية بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات، عشان الملوخية من الخضروات الورقية اللي فيها فيتامينات كتير زي فيتامين سي وفيتامين اي، وفيها مضادات أكسدة وأوميجا 3، فتساعد على تحسين عمل المخ والحفاظ على خلايا المخ وتقوية الذاكرة والتركيز. كمان الملوخية مهمة في تقوية المناعة عشان الملوخية فيها عنصر السيلينيوم،
وتعتبر الملوخية مهمة للمخ والجسم عشان فيها عناصر كتير زي الكالسيوم والبوتاسيوم والمغنيسيوم والفسفور والحديد. وكمان عايزة اقول لكم ان الملوخية مفيدة في الوقاية من فقر الدم عشان الملوخية فيها عنصر الحديد. ومن فوائد الملوخية إنها بتساعد في تقوية العظام عشان الملوخية فيها معادن زي الكالسيوم والفسفور والحديد. وآخر معلومة هقولها لكم عن الملوخية إنها بتساعد في الوقاية من أمراض القلب عشان الملوخية فيها عنصر البوتاسيوم اللي بيساعد على سهولة حركة الدم والأكسجين في الأوعية الدموية. وأنصحكم ناكل بكميات مناسبة الملوخية الطازة عن الملوخية المجمدة عشان لو أكلنا كميات كبيرة من الملوخية بيسبب آثار جانبية زي عسر الهضم والإسهال واضطرابات في الجهاز التنفسي. وعايزة أقول لكم معلومة سريعة: الفرق بين الملوخية الخضراء والملوخية الناشفة. الملوخية الناشفة بيكون فيها خصائص عن الملوخية الخضراء من الناحية الغذائية، عشان الملوخية الجافة أو الملوخية الناشفة بيكون فيها معدل أعلى من البروتينات والدهون ونسبة كربوهيدرات بتوصل للنص. وتعتبر المواد والعناصر الغذائية اللي في الملوخية الناشفة مهمة لحفظ البصر وتقوية القلب وتقليل ارتفاع الضغط والتخلص من الأنيميا. وبكده نبقى عرفنا مع بعض فوائد الملوخية وأهمها إنها بتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات. النعناع من الخضروات الورقية اللي بتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز عشان النعناع مليان فيتامينات وعناصر غذائية وزيوت عطرية بتساعد على تحسين عمل المخ والحفاظ على خلايا المخ وتقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات. وكمان النعناع بيساعد على تقليل الشعور بالتوتر أيام الامتحانات. ومن فوائد النعناع إنه بيساعد في التخلص من عسر الهضم وعلاج الانتفاخ والغازات وآلام المعدة والإسهال. وكمان النعناع مفيد في علاج احتقان الأنف وتخفيف التهاب الفم عشان النعناع مليان مركبات مهمة. وأنصحكم بشرب أوراق النعناع مع كوباية مية مغلية، أو نضيف ورق النعناع على طبق السلطة، أو نضيفه على شوربة الخضار والوجبات الرئيسية، أو ممكن نضيفه مع الفاكهة في العصير. وممكن نستنشق ريحة زيت النعناع، بس اللي عنده جيوب أنفية يبقى بلاش نستنشق زيت النعناع عشان هيزود المشاكل في الجيوب الأنفية. بس نستهلك كمية قليلة من النعناع عشان ليه آثار جانبية زي ارتجاع المريء والتهاب الجيوب الأنفية وحرقان في المعدة وصداع. وبكده نبقى عرفنا مع بعض فوائد النعناع وأهمها إنه بيساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات بإذن الله. الكرنب أو الملفوف من الخضروات الورقية اللي بتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات عشان الكرنب أو الملفوف مليان فيتامينات زي فيتامين سي وحمض الفوليك وعناصر زي البوتاسيوم والمغنيسيوم. ويعتبر الكرنب بيساعد على تحسين عمل المخ والحفاظ على خلايا المخ وتقوية الذاكرة والتركيز عشان في الكرنب فيتامين كي فيساعد على الوقاية من الزهايمر. ومن فوائد الكرنب انه بيساعد على تقوية المناعة عشان في الكرنب او الملفوف فيتامين سي. ويعتبر الكرنب مهم في حماية الخلايا من التلف عشان في الكرنب مضادات أكسدة زي فيتامين سي والمنجنيز. وأنصحكم بأكل الكرنب مسلوق مرتين في الأسبوع عشان أكتر من كده ليه آثار جانبية زي الانتفاخ والغازات وزيادة أعراض ومضاعفات القولون العصبي زي الإسهال والتهاب الأمعاء. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض فوائد الكرنب أو الملفوف في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات بإذن الله. وأنصحكم بالاهتمام بالخضروات الورقية عشان مليانة فيتامينات مهمة للمخ والجسم. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض أهم 7 خضروات ورقية بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. ويلا نعرف مع بعض أهم 7 بذور بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. بذور السمسم تعتبر من البذور المهمة في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات عشان في بذور السمسم دهون صحية وفيتامينات زي فيتامين بي 6 فيساعد على حماية المخ من تلف الخلايا العصبية ويساعد في الوقاية من مرض الزهايمر. ومن فوائد بذور السمسم بيساعد على تنظيم عملية الهضم وتقوية الجهاز الهضمي ويقلل الإصابة بالإمساك عشان بيساعد على تنظيف القولون وطرد السموم من الجسم.
وتعتبر بذور السمسم مهمة في تقوية العظام عشان بذور السمسم فيها كالسيوم وزنك. وكمان بذور السمسم بتساعد على زيادة الطاقة في الجسم وتساعد على تقوية المناعة، عشان في بذور السمسم فيتامين بي وفيتامين اي وعناصر غذائية زي الحديد والمغنيسيوم. واخر معلومة هقولها لكم عن فوائد بذور السمسم، انه بيساعد على تقليل الكوليسترول في الدم، فيقوي عضلة القلب والأوعية الدموية، عشان في بذور السمسم دهون صحية. وعشان نشتري بذور السمسم بتكون موجودة عند العطار أو في السوبر ماركت أو من أي موقع أونلاين. وعلى فكرة ممكن ناكل السمسم بطرق كتير، زي نضيفه على السلطة أو الشوربة، أو نستعمل الطحينة في الوجبات، أو نستعمل زيت السمسم في تجهيز الوجبات، أو ممكن نضيف بذور السمسم على العيش والمخبوزات، أو ممكن نشتري حلاوة طحينية. وأنصحكم ناكل السمسم بكميات معينة، وهي 15 جرام، يعني تقريبا 3 معالق كبيرة في اليوم. وبلاش كميات أكبر من كده عشان ليه آثار جانبية زي طفح جلدي ودوخة وإسهال وصعوبة التنفس وزيادة الوزن وحصوات في الكلى والنقرس. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض فوائد بذور السمسم، وأهمها إنها بتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات بإذن الله. بذور الشيا مهمة في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات، عشان في بذور الشيا أوميجا 3 وأوميجا 6. وتعتبر بذور الشيا بتساعد على تقوية عضلة القلب وتقلل من الإصابة بالجلطات. ومن فوائد بذور الشيا إنها بتقلل من أعراض الاكتئاب والشعور بالقلق أيام المراجعة والامتحانات، عشان بذور الشيا فيها مغنيسيوم. وكمان في بذور الشيا فيتامينات ومعادن بتساعد على تقوية الأعصاب زي فيتامين اي. وتعتبر بذور الشيا بتساعد على زيادة الطاقة في الجسم عشان فيها عنصر الحديد. وكمان بذور الشيا فيها ألياف بتساعد على الشعور بالشبع وتقوية الجهاز الهضمي وتعالج الإمساك وتساعد على تقليل الوزن. وممكن نشتري بذور الشيا من عند العطار أو السوبر ماركت أو من أي موقع أونلاين. وأنصحكم بأكل كمية مناسبة من بذور الشيا، وهي معلقة لحد 3 معالق كبيرة في اليوم. وممكن نضيف بذور الشيا على السلطة أو على اللبن أو مع كوباية مية أو مع العصير أو على الشوربة أو الزبادي. ولو أكلنا كمية كبيرة من بذور الشيا بيكون له آثار جانبية على الجسم زي الانتفاخ والإسهال وعسر الهضم وضيق التنفس وحساسية في الجلد وتقليل ضغط الدم. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض فوائد بذور الشيا، وأهمها إنها بتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات بإذن الله. بذور القرع أو اليقطين أو اللب الأبيض مهمة في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات، عشان بذور القرع بيكون فيها زنك بيساعد على تحسين مهارات التفكير وتقوية عمل المخ. ومن فوائد بذور القرع أو اليقطين إنها بتساعد على تقوية الأعصاب والعضلات وبتقوي المناعة عشان فيها عنصر المغنيسيوم، فتساعد على زيادة النشاط في الجسم. ومن فوائد بذور القرع أو اليقطين إنها بتحسن المزاج وتقلل الشعور بالاكتئاب خصوصا أيام المراجعة والامتحانات. وتعتبر بذور القرع أو اليقطين مهمة في الوقاية من أمراض القلب، وبتساعد على تقليل نسبة الكوليسترول في الدم عشان فيها فيتامين اي وألياف وأوميجا 3 وأوميجا 6. وأنصحكم بأكل كمية مناسبة من بذور القرع أو اليقطين، وهي ربع كوباية في اليوم، وأكتر من كده بيكون ليه آثار جانبية زي زيادة الوزن وإمساك وغازات. وممكن نستعمل بذور اليقطين ونضيفها على الزبادي أو سلطة الفاكهة أو الشوربة أو السلطة أو نضيفها مع العصير. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض فوائد بذور القرع أو اليقطين، وهي تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات بإذن الله. بذور الكتان من البذور المهمة في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات، عشان في بذور الكتان أوميجا 3 وأحماض بتساعد على تنظيم عمل الدورة الدموية في المخ وخلايا المخ والأوعية الدموية، فتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز. ومن فوائد بذور الكتان إنها بتساعد على تقليل ضغط الدم. وكمان عايزة أقول لكم إن بذور الكتان مهمة في تقوية الجهاز الهضمي وعلاج الإمساك، وبتساعد في تنظيم حركة الأمعاء. وتعتبر الألياف والدهون الموجودة في بذر الكتان بتساعد في الشعور بالشبع لفترة طويلة، وده بيساعد على تقليل الوزن. ومن فوائد بذر الكتان إنه بيساعد على علاج التهاب المفاصل،
عشان بذور الكتان فيها أوميجا 3 المهم في تقوية المفاصل. وعلى فكرة ممكن نشتري بذور الكتان أو زيت بذر الكتان من عند العطار أو السوبر ماركت أو من أي موقع أونلاين. وهقول لكم على معلومة سريعة إن زيت بذر الكتان أو الزيت الحار بيكون ناتج من بذور الكتان، وممكن نضيف الزيت الحار على الوجبات أو الفول، أو ممكن نعمل بيه مساج لفروة الشعر مرتين في الأسبوع، وده بيساعد على تحسين الذاكرة والتركيز. وأنصحكم بأكل كمية مناسبة من بذر الكتان، وهي 4 أو 5 معالق صغيرة في اليوم، ونضيفها مطحونة على السلطة أو الكحك أو العصير، عشان أكتر من كده بيكون ليه آثار جانبية زي الإمساك واضطرابات في الجهاز الهضمي. وممكن نشرب بذور الكتان مع كوباية مية مغلية ونصفي المشروب من بذر الكتان بالمصفى. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض فوائد بذر الكتان، وأهمها انه بيساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات بإذن الله. بذور البطيخ من البذور اللي بتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات، عشان بذور البطيخ فيها منجنيز بيساعد على تحسين وظائف المخ والجهاز العصبي. وكمان عايزة اقول لكم ان بذور البطيخ فيها سعرات حرارية بتساعد على زيادة النشاط في الجسم ايام المراجعة والامتحانات. وتعتبر بذور البطيخ مليانة معادن مهمة زي الكالسيوم والفسفور والمغنيسيوم اللي بيساعدوا في تقوية العظام. وكمان بذور البطيخ فيها الياف غذائية بتساعد على تحسين عملية الهضم وتقلل الامساك. كمان عايزة اقول لكم ان بذور البطيخ فيها عناصر بتساعد في تطهير الجسم والتخلص من السموم. ومن فوائد بذور البطيخ ان في عنصر المغنيسيوم المهم للحفاظ على صحة القلب والأعصاب والعضلات والعظام، ومهم في تقوية المناعة. ويعتبر في بذور البطيخ فيتامين بي المهم في تقوية الجهاز العصبي والجهاز الهضمي. وأنصحكم نشتري بذور البطيخ من السوبر ماركت، أو بعد أكل البطيخ نغسل بذر البطيخ كويس ونحمصه وناكله طازة. وأنصحكم بأكل كمية مناسبة من بذور البطيخ، وهي تلت كوباية في اليوم، عشان أكتر من كده بيكون ليه آثار جانبية زي الإسهال والانتفاخ ومشاكل في الهضم. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض فوائد بذور البطيخ، وأهمها انه بيساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات بإذن الله. بذور الريحان بتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات، عشان بذور الريحان مليانة أوميجا 3 وأحماض دهنية بتساعد على علاج التهاب الأعصاب اللي بيأثر على التركيز. ومن فوائد بذور الريحان إنها مليانة ألياف بتساعد على علاج مشاكل الجهاز الهضمي والإمساك والمغص. وتعتبر بذور الريحان بتساعد في تقليل الاكتئاب والقلق والصداع اللي بيكون أيام المراجعة والامتحانات. وكمان عايزة أقول لكم إن بذور الريحان بتساعد على علاج نزلات البرد والأنفلونزا والكحة. وممكن نضيف بذور الريحان على العصير أو الشاي، أو نضيفه على السلطة أو مع الجبنة في الفطار الصبح، أو نضيفه مع الحلويات أو مع كوباية الزبادي. وممكن نشتري بذور الريحان من العطار أو من السوبر ماركت أو من أي موقع أونلاين. وأنصحكم بأكل كمية مناسبة من بذور الريحان، وهي معلقة كبيرة في اليوم، عشان أكتر من كده بيكون ليه آثار جانبية زي مشاكل في الجهاز الهضمي وقلة ضغط الدم وهبوط في سكر الدم. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض فوائد بذور الريحان، وأهمها إنها بتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات بإذن الله. بذور الكاكاو، ودي بتكون من شجرة الكاكاو، وبعد كده بنطحن منها بذور شجرة الكاكاو، ويبقى عندنا مسحوق بذور الكاكاو اللي ممكن نشربه مع كوباية لبن دافية أو نضيفه مع العصير. وتعتبر بذور الكاكاو مهمة في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات، عشان فيها خصائص مضادة للأكسدة بتحمي الأعصاب من التلف والالتهاب. وكمان بذور الكاكاو بتساعد في تحسين حركة الدم للمخ، وبكده بيساعد على تقوية الذاكرة والتركيز. وتعتبر بذور الكاكاو بتحسن الحالة النفسية وتقلل التوتر والقلق والاكتئاب اللي بيكون أيام المراجعة والامتحانات. ومن فوائد بذور الكاكاو إنها بتساعد على تحسين وظائف عضلات القلب والعضلات الهيكلية. وتعتبر بذور الكاكاو مليانة حديد المهم في تقوية المناعة والحماية من فقر الدم. وأنصحكم باستهلاك كمية من بذور الكاكاو في بداية اليوم، وهي 4 أو 5 حبات في الفطار،
وممكن نستهلك معلقتين من بودرة الكاكاو في اليوم مع كوباية لبن أو مع العصير الفريش، أو ناكل 15 جرام من الشوكولاتة الدارك أو الشوكولاتة المرة، ودي بتكون في حجم معلقة كبيرة، وتكون الشوكولاتة سادة أو بالمكسرات، عشان لو الشوكولاتة عليها سكر أو مربى وبسكويت بيكون فيها نسبة الشوكولاتة قليلة والسعرات الحرارية عالية، فبتكون نسبة الاستفادة من الشوكولاتة قليلة في الجسم. ولو استهلكنا كميات كبيرة من الشوكولاتة بيكون ليه آثار جانبية زي ارتفاع ضغط الدم وإسهال وزيادة نبض القلب وارتجاع في المريء وصداع. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض فوائد بذور الكاكاو، وأهمها إنها بتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المراجعة والامتحانات بإذن الله. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض أهم 7 بذور بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. ويلا نعرف مع بعض أهم 7 توابل بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. جوزة الطيب بتساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز عشان مليانة معادن ومضادات أكسدة بتساعد في تقوية الجهاز المناعي. وكمان جوزة الطيب فيها كالسيوم وبوتاسيوم ونحاس ومنجنيز فتساعد على زيادة النشاط في المخ. الكركم بيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز عشان في مركب اسمه الكركمين، ده ليه تأثيرات مضادة للأكسدة والالتهابات فيساعد على تقوية المخ. الزعفران في عنصر البوتاسيوم اللي بيساعد في توازن السوائل بالجسم والتحكم في ضغط الدم فيسهل حركة الدم للمخ. وكمان الزعفران فيه عنصر المنجنيز اللي بيساعد في تنظيم السكر في الدم، وفي فيتامين B6 اللي بيساعد في تقوية الجهاز العصبي وتكوين خلايا الدم الحرة. وكمان عايزة اقول لكم ان الزعفران مصدر مهم للحديد المهم لتكوين الهيموجلوبين في الدم، ويساعد في تغذية الخلايا في الجسم ونقل الاكسجين. وبكده الزعفران بيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز. الكمون مليان معادن كتيرة زي الفوسفور والبوتاسيوم والحديد والمغنيسيوم والزنك فيحسن من أداء الجهاز العصبي. وكمان عايزة أقول لكم إن الكمون مليان فيتامينات كتير زي فيتامين B1 وB6 ودي فيتامينات مهمة للمخ. وبكده الكمون بيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز. الفلفل الأسود بيساعد في تحسين الوظائف الإدراكية عن طريق زيادة حركة الدم للمخ، ويعتبر من التوابل اللي بتساعد على تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة عشان الفلفل الأسود مليان مركبات بتساعد في تحسين عمل المخ وتحسين الذاكرة عن طريق زيادة نشاط الناقلات العصبية اللي في المخ. ويعتبر بالفلفل الأسود مضادات الالتهابات ومضادات أكسدة فيساعد في الوقاية من الخرف والزهايمر. وكمان بالفلفل الأسود فيتامين A وفيتامين C فيساعد في تقوية المناعة وحماية الجسم من الأمراض. وبكده الفلفل الأسود من التوابل اللي بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة. أنصحكم بأكل كمية مناسبة من الفلفل الأسود في اليوم، وهي ما تزيدش عن ربع معلقة صغيرة عشان أكتر من كده بيكون ليه آثار جانبية زي مشاكل في المعدة. الجنزبيل المطحون من التوابل المهمة في تقوية الذاكرة والتركيز أيام المذاكرة والدراسة، ومهم في تحسين وظائف المخ عشان في الجنزبيل مضادات أكسدة ومركبات مضادة للالتهابات. وكمان في الجنزبيل فيتامينات زي فيتامين B6 ومليان معادن زي المغنيسيوم والمنجنيز فيساعد على تقوية الذاكرة وزيادة التركيز. ويعتبر الجنزبيل مهم في تقوية جهاز المناعة وحماية الجسم من الأمراض والالتهابات عشان في الجنزبيل فيتامين C. وانصحكم باستهلاك 4 جرام من الجنزبيل المطحون في اليوم، يعني تقريبا معلقة صغيرة، عشان اكتر من كده بيكون ليه آثار جانبية زي مشاكل في الجهاز الهضمي وعسر الهضم والإسهال. وبكده بيكون الجنزبيل المطحون من التوابل المهمة في تقوية الذاكرة وزيادة التركيز أيام المذاكرة والدراسة. الحبهان أو الهيل من التوابل المفيدة في تقوية الذاكرة وزيادة التركيز أيام المذاكرة والدراسة عشان مليان فيتامينات زي فيتامين B6 ومليان معادن زي الفسفور والمنجنيز والبوتاسيوم والمغنيسيوم. ويعتبر الحبهان أو الهيل مهم في تقوية المناعة عشان في الحبهان فيتامين C. وكمان عايزة أقول لكم إن في الحبهان أو الهيل مواد مضادة للالتهابات فتساعد في التقليل من الالتهابات المزمنة اللي بيسببها السكر وارتفاع الضغط والأمراض المناعية. وأنصحكم بأكل كمية مناسبة من الحبهان وهي 4 حبات لو مشروب مع كوباية مية سخنة
وممكن نضيف الحبهان او الهيل على الوجبات الرئيسية يكون صحيح، او نطحن الحبهان ويبقى على هيئة بودرة. ولو اكلنا كمية اكبر من المسموح بيها بيكون ليه اثار جانبية زي عسر الهضم وحموضة وانتفاخ وغازات وحساسية في الجلد. وبكده يبقى احنا عرفنا مع بعض اهم 7 توابل بتساعد في تقوية الذاكرة والتركيز ايام المذاكرة والدراسة. ويبقى كده عرفنا مع بعض النهاردة ازاي نساعد في تقوية الذاكرة والتركيز ايام المذاكرة والدراسة مع اهم 7 مكسرات و7 اعشاب و7 فواكه و7 خضروات ورقية و7 بذور و7 توابل. ولو اي حد عنده سؤال يسيبه تحت في التعليقات وانا هجاوب عليه. وعشان القناة تكبر ويبقى فيها حلقات اكتر عايزين دعم ليكم للقناة، وبكده هتستفيدوا اكتر بإذن الله. واللي حابب يعمل عضوية في القناة هيكون ليه استشارة مجانية نص ساعة عن طريق الواتس. ولو عجبتكم الحلقة اعملوا لايك وشير للحلقة مع اصحابكم عشان يستفادوا، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد بإذن الله.